السلام عليكم. ساندويتش كبير تزيد. عربي عايشة النساء هي العظمة. هاي ساندويتش كتير كبير. هنا شكله لازم اعرف. من العادة هذه شوية شوية زيد شوية حارة شوية. لا ماشي حارة، ليه تعدي ثلاثة خضر بزايد وخس وبصل وطماطم وولد القمر وكاش هكاك. زيد شوية شوية هكا شوية اي وطماطم زيد طرف اخر طماطم وزيد شطير كيس. طيب كبر ليمون ليه؟ ها؟ لا طيبتين زيتون. طيبتين زيتون. كبر الليمون بعد كعليه. طيب كيس. الملح ياسر ماشي ساعة. ملح. نسيت. شوية هريسة؟ في هريسة. بعضهم. السلام ورحمة الله. شوية كده؟ حط بطاطا. لا هي حط شوية. بصل. كبار ليمون كذا. كبار ليمون. مايونيز. لا مايونيز لا. شوية سلطة شوية فوق الطن شوية كبار مايونيز. زيتون. لا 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 ما عنديش فوق. شوية هريسة. هريسة. شكرا. لا لا تفضل. طيب زيتون. هاي سيدي. شكرا. هاي تفضل معايا. جاوك بي صح. وعلاش تخير صحن تونسي انا مثلا على الكفتاجي وعلى حاجة اخرى؟ شنو اللي يحب؟ انا شتيت صحن تونسي ناكل صحن تونسي. بالشهوة معناها. بالشهوة والله. معناها تنجم تاكل صحن كفتاجي. عادي جدا. نرجع نعملوا حاجة كسكسي، حاجة مكرونه، حاجة عود. انت وين المعدة وين تهزك؟ لا والله انت لا نفسيتك وين تهزك. نفسيتك وين تهزك. فخذ كبده سخون، حاجة باردة، شوية صايب زيت زيتونه كعب عظم. فريشك معناها. يعني. انا اخويا صحن كفتاجي double عظم. double عظم. كفتاجي عنده ما شاء الله. من غير مجاملة، من غير مجاملة. من غير مجاملة. وكريم راهو كريم كريم ما شاء الله. ركز على ركز على ليه. اي ركزوا على كريم بالله. خويا كريم ما شاء الله. كويس. بالله شو اسمه؟ العظمة وزيد العظمة. شوية جاري يعني. لا عرض كل عرض كل عرض. ياكل صحن كريم. واحد يصور. تا واحد كريم. شنو على تو كنت راجل رديتك يا ودي تلعب على السيوتي على التروح رديتك كنت راجل. اي ترجي يعطيك الصحة، صحة وبالشفاء سيدي. فيك يا خويا. اي سيدي هاو منور. تاع صاحبنا اي منور. سي توفيق. سي توفيق يعطيك الصحة. ودينا العافية. باقي الاخرين اللي يتبعوا فينا الكل، donc اليوم شفتوا في مطعم سليمانيه وين مدرسه سليمانيه المدينة العربي، معنا خونا توفيق باش نسالوه فقط على الاسوام بالنسبة للساندويتش ولصحنا بالنسبة للكفتاجي وصحن تونسي. سي توفيق، السوم نتاع الساندويتشات عندكم كفتاجي وصحن تونسي قداش؟ عندنا ساندويتش normal ب 2500، ساندويتش كبير باكيت غربا 3000، وعندنا ال plat كفتاجي ب 3800 وال plat tunisien ب 4200. ب 4200. بالنسبة زاد للساندويتش thon ب 2500. ب 2500 والكبير ب 3500. وقت الخدمة نتاعكم ديما تخدموا الجمعة كاملة ولا عندكم نهار مرتاح؟ كان نهار الاحد. نهار الاحد برك مرتاحين. مرتاحين. يعطيك الصحة سي توفيق، بارك الله فيك. مشكور، شكرا جزيلا. donc هذا الفيديو اليوم نتاعنا من المطعم سليمانيه بالمدينة العربية، نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله يا جماعة، ومن رضا الله الى.